2026 سنة سعيدة. ارواح ارواح وصور les vlogs، ارواح ارواح ودير محتوى سياحي. من الاخر خاوتي، هذه من اكبر التحديات اللي درتها، يعني من الاخر باه واحد يهبط لل barrage وحده، ال paddle ما gonflيتوش مليح، زيد واش يقلقوا الاحراج، تخاف تحصل هنا. هذه القعدة قامت لي فوق ال 25 مليون. بعد ما درنا خرجه جينا نصوروا هنايا بالدرون. المفيد خاوتي، بديت صورت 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 حتى جا هذاك الطائر النورس ولا كيما يعيطولو في الجزائر تشوتشو مالح، خبطها لي طاح. اليوم décidيت نعاود نولي لل barrage. حبيت نروح معك شي واحد صاحبي اونتوريكا، démarra معايا واحد في نص الطريق صرالو ظرف طارئ، عاود ولا. قررت نكمل وحدي malgré بزاف بلاصة صعيبه، ماشي زعما شغل الماء تاع ال barrage وزيد بزاف شجر فيه. تبعوا la vidéo حتى الاخر. عيطت لجماعة les kayaks فرجيوه، دوك نخليكم la page تاعو كاش ما تخصكم ولا تحبوا ديروا خرجه ب les kayaks، les agences عيطولو. ما عنديش هذاك porte-bagages، juste هادو بالخيوط. الريح زايد، على ربي نكملوا، على ربي ان شاء الله. بين الطريق وال barrage كاين هبطه وبعيدة باك باه تهبط ال kayak matériel. نسقسي السيد هذا نقولو est-ce que كاين كاش طريق ولا كاش حل. يا هضرت مع هذاك اللي كان هنايا يدير اللي كان يصرح، الله غير vraiment ناس ملاح ما شاء الله. قال لي خلي طوموبيل في امان الله. نعت لي الطريق الاولى واش هي، نمشي بزاف باش نعاود ندور سما من وين تخص الطريق القديمة وندخل بال paddle ولا kayak. ça veut dire يا خويا كثر خير، وانا نطلع ونهبط هاد الهبطه كامل خير ممكن نروح الطريق هذيك parce que déjà راح الحال. ندير paddle، la tenue والقش هذا، على ربي en cas تما خصك تعرف البرد. training فراس training، normalement عندي وحده هنا. ايه هبطت، عندي وحده Salomon تاع randonnée، معليش هكذا نحشر la tenue، les points هنايا مع البادل باد. يا ربي هي والواعرة الواعرة اني جيت وحدي، يا هكذا خرجت زعما سولو من الاول. باك انا م décidé ندير محتوى سولو، نخرج وحدي، نتعافر وحدي، نبات وحدي، ن camper وحدي. ربي كي خلقنا خلقنا وحدانا، يبان الواحد يكمل على الرجله ويكمل كلشي وحده. كان جاي معايا واحد صاحبي والله لحق معايا تقريبا نص الطريق، عيطولهم الدار urgent، باك نهبطو من شط الواد هذا. ربي ان شاء الله ربي يسهل لنا. حتى الخسارة والله غير شوف كيما يقولوا قدر الله ما شاء فعل. انا ما عنديش problème، mais فيها خدمة الناس، فيها خدمة الناس، خدمة الناس العراس فيها زعما carte mémoire شوية كبيرة عازم عليها. قدر الله ما شاء فعل. ما نقدرش انا ندخل في parce que كنت نسوق normal، دخل فيا واسمو تشوتشو مالح كيما يقولوا له ناس âgés النورس هذاك الطائر الابيض، طاحت يا خويا. على ربي تعافق الحبطه هذه ومن بعد تبان. هي شفت وين هذوك واسمهم، وين الشجر اللي هي الشجر هذوك وراهم شوية منه. وين هكذا ولا هكذا. هي؟ لا هكذا. ال côté هكذا. voilà. وين تسماني بربي ان شاء الله تلقاها او بإذن مش الله. غايس الماء بزاف. justement شفتها البارح مش عارف. à peu près وزرب طاح عليا الليل البارح. شوف هكذا تدخل بلا الاخر تدخل normal. يا رحمة ربي. اول تما شوف واش هي لازم كيما راك تحكي لازم سبادري كاين السيدة انا تعرف ال barrage. OK. تخش فيها برك. خلاص على ربي يا خويا، والله على بالي هي صح ال barrage. ان شاء الله يا هايلة مالا. هاي على ربي والله غير كثر خير السيد. قال لي هذاك شوف en cas ما تلقاهاش، قال لي مطلي هذه وخليه هنا. كثر خيره والله غير ما شاء الله، عيبات كيما هكذا متفاهمين وكل شيء. هاي البلاصة ذاك الناس هاكم. ايه هنايا الحالة شوية تزلق وانا عندي قش بزاف. هي هاي البارح وين كنت نصور، والله ماشي زعما نزيد عليها، غير الفيديو تاع البارح غير خرافي صح. شفت كان طائر هذا الكحل تنصور فيه bien وعباك ومجور هاك اللي تلحق ليه يغطس في الماء يخاف، وهذاك توتو مالح. هذاك حكمته في فيديو هو رايح وانا في وسطهم، سمانه وراهم bien مع coucher soleil، خرجت ما شاء الله صح. Mais صارت الكارثه، دار ليا واحد في الجنب خبطني. راك نبدلو قشنا، ندخل ان شاء الله لا حب ربي فيها خير. اصبر نزيد نشوف المانيطا وين صافي شيري ونعاود لكم. هكذا لا حب ربي تنسفنا البادل، ركبوا له دوازنو ندخلو. انا ماشي موالف ندير زعما les stories في الخرجات، نهار وليت نخرج تحت story زوج راه يصرا فيك العجب. ça veut dire اليوم صح محتمه، مادام هابط ال barrage وحدي بالك انا نحط story en cas ما طلعتش الليلة تاع اليوم، والله ما تدري هذه دنيا. الحل الاقرب اني هذه نديها في ال pochette وندخل حتى batterie تاع تليفون ما بقاش. هاي على ربي خاوتي. اسمح لي الماء ماشي بارد، هاو glacé يا خويا. ال barrage من تخاف منه. شوف الحاجة الاولى الطين، الحاجة الثانية ما على بالكش واش كاين، الشجر الحجر الدار ابصر. هيا خوتي على ربي ننطلق. هي ما نلعبها لكم رجله ما والو، والله ما سهلة. ما بالك ها واش يقلقوني انا، هادو هنايا الحطب والشجر وزيد هز داك السما كانت رايحة درون، كون زيد نطيح ولا كون يقدر ربي يزيد تروح المانيطا والتليفون. هيا كمل في الرجله، وإلا جاتك الحضور غير كمل فيها. من الاخر خاوتي هذه من اكبر التحديات اللي درتها، يعني من الاخر باه واحد يهبط لل barrage وحده البادل ما gonflيتوش مليح، زيد هما واش يقلقوا الاحراج هذا، تخاف تحصل هنا. باك نشوفوا à peu près localisation تاعها وين. ربي يا ربي يجيبها في الصواب. واحد يشهد ويقدم، هذه هي ت risquer خطره normal normal. هذه يقول لك الحياة مغامرة، انني زايد عليها شوية، بصح ان شاء الله فيها خير. إيه الحاجة اللي ما حسبت لهاش la connexion بالك ما كانش. او لا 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 اله الا الله محمد رسول الله. هاي بصح انا ما طحتش من طحت من ما بقاليش ال localisation تاعها. ها هي الدار هذه تجي هنايا en face، ها هي الدار وش هي، ها هو واش يخوف هادو الشجر اللي خارجين même ça ما نشوفش. اي ماهيش كيما نقولوا profondeur تحت بزاف، ماهيش غامقه بزاف بزاف، بصح ال problème تلح رجلك تحصل في هاد الحطب. لا علينا ما بقاش، اصبر نلحق localisation تاعها. هي شوف ماشي غاوص بزاف، ها واش هي داير حسابك بلي راك ما تقدرش تهبط لتحت. Localisation مازال تمهبل بيا كي تحكي على الدار هذيك. هاي هنا قدام الحشيش هذا، وشو النقطة ما قاداش تقرب. لا بغا نقرب انا ما تقربش هي، باليش لا problème في connexion ولا، وانا مانيش حاب ندخل parce que هنايا officiel يحصل البادل، هنايا يحصل ما فيهاش ايضا. اوه اصبرت الله يعلم راح نحصل يا زين. يا ربي نشوف هكذا بالك نسقس هكذا ما تكونش تحصل. اي والله خدمة à part الخدمة تاع الناس قسما بالله. الفيديو الاخر هذاك اللي صورته normalement نبيعو National Geographic، ابال كان هذاك الكحل هذاك البطل هي عوم النورس طالع. انا هنا بعد هكذا حكمت coucher soleil وتوتو مالح هذاك قبلي وانا وراه. اي والله غير فيديو jamais شكرت في فيديو تاعي اخي، خدمت les clips، خدمت jamais قلت لواحد حد الان ما قنعتنيش خدمتي هذاك، mais اسمح لي. بزاف مليح. اصبر نسقسو هكذا مليح، واللي فيها الخير يجيبها ربي. شوف هاي الوعرة، تلقى رجليك يحصلوا في الحطب. 2026 سنة سعيدة. هذا أول فيديو بعثته لصحابي في الدخلة تاع 2025، 25 avec البرد وال stress وهذا الشجر واني وحدي. يا الحمد لله، يعني والله الواحد كي يكون وحده هكذا قادر على روحه وحده. حبيبي، انا انسان ما نرونديش وما نعرفش نروندي، وكون ندري رقبتي طير ما نروندي. شفت كي نحط حاجة في راسي، الحاجة الوحيدة اللي تعجبني فيا، نحط حاجة في راسي نلحق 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 نلحق. دير map برك، انا متمهبيله ال map علاه. إيه هكذا تولي تهضر وحدك normal. يا جداك، شوف رجليا من البرد واني في وسط الشجر هنا. يعني بكل صراحة ما كانش كفاية risqué. البارح غير اللي هي في الشط شكلوني زوج شجر قريب ولا نضرب طلة برك بعينيا. هي ماشي قلنا ماشي غوصة بزاف، ها. هي زعما باش نقولوا هذيك تاع كان même pas 70 ولا 70 سنتيم، بصح تخافي تشكل راسك لتحت. نقول لك نزيد نقدم شوية لهيه منا، ان شاء الله يا ربي ان شاء الله تكون حاصله في كيما نقولوا في الشجر. يا توتو مالح لا يعني لا. ارواح ارواح وصور les vlogs، ارواح ارواح ودير محتوى سياحي. هي في الاول normalement محتوى سياحي هذا تاع ناس عندهم دراهم خو، عندك la base باش تخدم حتى تلحق certain niveau، الدور تحوس حتى تلحق لهذاك ال niveau وين تبدا تريكيبيري، تحط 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 حتى يبداوك les publicités. وال problème حنا على بالنا بال système كيفاه، على بالنا comment ça se passe، mais الواحد يبقى يسيي يبقى يحاول. اصبر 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 اصبر، ما هذا اصبر تشوف نقدم شوي دقيقة. l'iPhone تاع شكوبي ها هذاك يخليك شفت imaginer باه توثق اصعب الخرجات. هذه من اصعب الخرجات في حياتي. طيح ال batterie وحده وزيد تعمر لك ال mémoire زوج. لا حول ولا قوة الا بالله. البلاصة اللي كنت خايف ندخل ليها هكذيك والله غير ريسكيت ودخلت ليها. الحاجة اللي كانت مطمنتني انه ما غوصاش بزاف، mais فيها هذا الشجر تلصق فيه. تكون الحاجة اللي نتاكد منها ثاني ونعرف روحي فيها. شت كي نقول لك ندير حاجة نديرها. شت par exemple نسيي ال maximum، نسيي ال maximum. jamais قعدت هكذا زعما وستنيت واحد يدير لي ولا في الحوايج كامل في حياتي كامل، يعني بكل صراحة ماشي غير في هذه. شت ندير لي في راسي. الله اكبر، ويأذن المغرب وقت الخرجه. قالت لي حاجة بيضة هي ما باليش est-ce que تبان، راح نكونفيرمي منها. كاينه ما كانش c'est bon. المغرب هكذا فقدت الامل. ان شاء الله ربي يقدرنا. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شحال تخدم لي بصح كان نشقى هكذا على حاجة وما نقدرش نديرها، شحال صعيبة خاوتي. المفيد expérience جديدة. نيماتي رجليه قرمو من البرد، قرمو صح. لا حول ولا قوة إلا بالله. صبرت شوف نزيد نشوف ال map. يا واش يقولوا والله غير هبلني قسما بالله غير هبلني. localisation تبين لي خريطة يا صاحبي. معليش هذيك الدار الأولى وهذه الدار الثانية وها هي لوب. والله هذا تاعي أنا. لا ها هو أنا. هاي مهبولة ال map هذه اقسم بالله غير زاد مرضتني. ما فيهاش خريطة مليحة الدرون باه ديروا حسابكم. عطيتني هاد la zone à peu près. ها تشوف هنا، واصلا هنا يقول كاين الماء لهيها وما كانش الماء، الطين برك. شكيت هادو حاكمين ال map تاع كي كانت عمرة هنا على الدار à côté شوية تطلع شوية، اسمها غير ال secteur هذا هنا. دوك نزيد عبالك حتى من هي كي راح الضوء ما نشوفش مليح، هبطت الشمس. ها قالها اللاز، ربي قدرنا. هي في البلاصة هذه كاين الريش بزاف، ça veut dire احتمال كبير تاع وين يكون هذاك، وين يكون النورس هذاك خبط في الدرون تما la zone هذه. نزيد نروح اخر محاولة نشوف à peu près، نضرب طلع بالنواظر. يا قلت لكم vrai صعيبة قسما بالله. شوف مش راني نزيد عليها والله صح حبيبي، تهبط هنايا الرجعة رجع احتمال صغير. شحال من خطره نقول لكم باللي الخرجات، les randonnées، الهملات، صح اللي زعما شيكور صح يخرج سولو، هي vrai صعيبة وفيها بزاف risque، بصح normal مادام معاك ربي ما تخاف حتى من حاجه. حاجة اللي متاكد منها، شفت كي يكون قلبك ابيض وعندك ثقة فيها ربي بزاف، هي الحوايج هذو ما فيهاش قلبك ابيض وما ابيضش، بصح الوفات انك دير الحاجة هذيك وحدك تزيد لك واحد ال courage في روحك مش normal. الله اكبر، او يأذن المغرب خاوتي. والله غير سييت لل maximum. تشوتشو مالح هذاك، على بالك باللي normalement نروح ليه نخبطو، هذاك هو حاصل حاصل. سيديك صراحة نجبد ال drone malgré طيحتولي الواحد، بصح هذاك نجي et imagine يكون هو اللي خبط في الدرون وبليسه، والله نشقالو عادي برك ونخرج. ماشي تشوتشو مالح هذا، هند. تعرفوا الهند خاوتي؟ شوف والله ما على بالي est-ce que يبان مليح. انا في بريد هذاك النورس اظهر خاطي، انا قلت بالك هو اللي بليسا فيه هند هذا، بالك تاع لكن نسيي نجيبوه صاي. هايا كنا رايحين نجيبو درون جبنا هند، معليش المهم جبنا حاجة. كيف راح نجيبك ذاك؟ انا نجيب روحي ولا نجيبك ولا نجيب درون؟ مسكين حاصل. نجيبك ولا نجيب الدرون ولا نجيب روحي، الظلمة راح تطيح. وشت حاجة بيضة لهيه، ذاك الحاجة البيضة اللي تشوفها تطيريك في وسط الأحراش هذا. راح نحوس درون لقيت هند. مسكين حاصل كيما راح نحصل انا ذاك عيد الشر. وش هي نسيي نديه. سيدي ما لقيناش درون نديو، كنت هي تخاف بادريس قطع او نسيي معاه باك ذاك هو يشوفها risque وما يقدرش زعما يدير فيك هذيك la confiance. شو نسيي كيف نطلعو اذا عاد تمول الدار هذا، والله غير يستاهل. عسلي طوموبيل عسني. ها مناه تخاف كي تحصل في وسط هذا. هذا جيت انا نصوفي فيه هو هارب. اهرب اهرب. خلاص طاح الليل c'est bon ما لقيتهاش، يخلف ربي. المفيد صاحبي انا روحي ما رونديتهاش، حابني انت رونديك. هذا هو نيماسي، شفت كي يحط حاجة في راسو يديرها غير اذا ما كتبهاش ربي سبحانه. نتاخذوا كامل الاسباب. لا ربي يا حصل الله وقتني البرد، الواحد ما يرجلش. بصح معليش، من اصعب ال batterie 1% mémoire خلصت، قتلني البرد. نلبس ونعاود لكم. المفيدة فات سلامات.